وينو أتشات؟ حبيبي أكشات، ليش واقف هون؟ شو قلقان ما قدرت تنام؟ حاولت نام بس ما قدرت أغفى، فطلعت أتمشى. أنت عم تفكر مثل ما أنا عم فكر؟ فيني أقول لك بشو حاسة هلأ؟ بتعرف أنت أغلى هدية على قلبي بكل حياتي، ما بقدر أعيش من دونك. أنت صرت كل عيلتي، أبي وأخي وصديقي أكشات. بعيد ميلادي أنت عبرت عن حبك إلي وما خليتني أحكي. حبك هو سر قوتي، أو يمكن عايشة بقوة هذا الحب اللي معبي قلبي. حتى وقت أنت ما تكون موجود، حبك بيحسسني إنك معي طول الوقت. لما أكون معك بحس بالأمان، ما بخاف من أي شي لأني بعرف إنك جنبي لتسندني وقت الحاجة. ثقتي فيك مثل ما بوثق بعيني يلي شايفتك واقف معي. عيد ميلادي الحقيقي اليوم اللي عرفتك فيه. جدان، ليكي بدي أقول لك شغلة مهمة. وأنا كمان، إذا أنت القلب أنا النبض لهذا القلب، وإذا أنت القوة فأنا بكون الشجاعة اللي بتحرك هالقوة. أنت حب حياتي أكشات، روحي وكل حياتي. شو بتعني لي؟ أنت بتعطيني القوة والشجاعة والثقة اللي بتخليني عايشة بأمان وسعادة. طول ما انتو واقفين مع بعض ما في قوة بالعالم بتفرقكن. المحبة يلي بقلوبكن سر ارتباطكن. بتمنى لكم السعادة. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.